Okay شباب، اول اختراع غريب شفته هي هاي الميدالية. شنو هاي الميدالية؟ ميدالية مال مفاتيح، صح؟ غلطان، انت نفر غلطان. من الواضح انه شكلها شكل ميدالية، بس قاعد تشوفون شنو بيها؟ بيها منفذ مال الشحن. ميدالية على الشحن شو تسوي؟ احب اقول لك عزيزي المشاهد، هاي مو ميدالية، هذا مسجل صوت، هذا مسجل صوت على شكل ميدالية. خلينا نروح نشتري ونرجع لكم. وكان توصل الميدالية. Okay شباب، تعالوا خلينا نفتح الميدالية. اوبا با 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 با. طبعا مثل ما قاعد تشوفون، تجي وياها wire مال الشحن، وتجي وياها سماعه، ويجي وياها wire. اعتقد هذا ال wire يقلب ويعلي وينصي اذا ردت تسمع شيء من داخل الميداليه. وهاي الميداليه، ميدالية المفاتيح. شوفوا شوفوها، ميدالية ولا مو ميدالية؟ طبعا بيها دقمه هنا، المفروض بس اشغلها تشتغل. تشوفون هاي الدقمه؟